السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والنجاح في هذا الكونكور اللي جاي. هذا ديداكتيك ديال القراءه الوظيفيه اللي غادي نخدموا معكم، وغنخدم معكم جميع المراحل. فهذا الديداكتيك ديال الاستاذ محمد تكاتك اللي كنت طلبت منه باللي نشرح لكم يعني المراحل، وما رفضش الا انه قال لي عندي شرط واحد، هو ان المحتوى تنسبيه ليا، يعني ما نكذبش ونقول باللي المحتوى راه ديالي وانا اللي مقاده هاد لي زيتاب. فهما ديال الاستاذ محمد تكاتك، واللي غنخلي لكم النمره ديالو في صندوق الوصف. صراحه شرح بسيط ومراحل اللي دايرهم كلشي ممكن يفهم، فاحنا استفدنا منه بزاف وكنشكروا من هذا المنبر هذا. ندوزو للقراءه الوظيفيه ونشوفوا المراحل اللي كيكونوا فيها. القراءه الوظيفيه كتكون اتهيأ للقراءه، يعني المرحله الاولى، ومن بعد ندوزو اقرا واقارن. المرحله الثالثه اقرا وافهم. والمرحله الرابعه اناقش الافكار. المرحله الخامسه استعمل الاساليب. والمرحله الاخيره من القراءه الى التعبير. نبداو بالمرحله الاولى اللي هي اتهيأ للقراءه. هنا في هذه المرحله الاستاذ كيوجه المتعلمين الى قراءه الفكره المقدمه وابداء رايهم فيها. من بعد كيحترم جميع الاراء وكيشجع المتعلمين على المشاركه. يعني هنا جبدوا ورقه وستيلو كتبوا معايا هذه المراحل باش تبقاو عاقلين عليهم في نفس الوقت نتوما كتسمعوا. هنا المتعلم او التلميذ كيقرا الفكره وكيفهم المضمون ديالها وكيناقش الفكره ويؤمن بتنوع الاختلاف. يعني كيعطي الفكره، تقدر الفكره تكون صائبه وتقدر الفكره ما تكونش صائبه، وهكا كيؤمن بالتنوع والاختلاف. يعني كل واحد يقدر يعطي واحد الفكره، واخا تكون نفس الفكره كتكون واحد التعبير مختلف. الأستاذ كيوجه المتعلمين إلى قراءة العنوان وملاحظة الصورة، ويطلب من المتعلمين إغلاق الكتب وتشكيل مجموعات عمل بحيث تسجل كل مجموعة الأفكار التي تتوقع ورودها في هذا النص. هنا المتعلم أو المتعلمة يلاحظ الصورة والعنوان ويقوم بتسجيل ما توقعه من مضمون النص. يعني شنو ممكن يتوقع في هذاك مضمون النص كيسجلوا في واحد كيسجلوا، يعني كيقوم بتسجيل ما توقعه من مضمون النص من ملاحظه يعني ديال الصوره والعنوان. هذه المرحله الاولى ديال اتهيأ للقراءه. ملي كندخلوا للاتهيأ للقراءه هادو هما المراحل اللي كنديروا. فجبدوا ورقه وستيلو ولا دفتر اللي كتسجلوا فيه المعلومات وكتبوا هاد المراحل هادو اللي شفتوهم، وفي نفس الوقت نتوما كتكتبوهم كتخدموا دماغكم، يعني المراحل اللي ممكن تدوزوا منهم من اتهيأ للقراءه. وهذا الشيء هذا يعني كيتحط في الجداده فاش كنقولوا يعني المرحله الاولى، خصوصا نعطيونا القراءه الوظيفيه، كيسهل عليكم هذه الافكار كيفاش تخدموا داك النص او داك الوضعيه ديال الانطلاق اللي كيعطيونا نبداو بها. والمرحله الثانيه هنايا هي اقرا واقارن. هنا الاستاذ يقوم بجمع ما سجله المتعلمون من توقعات، يطالبهم بقراءة النص قراءة صامتة والرجوع إلى المنجد والمعجم المساعد لفهم المعاني الكلمات. يعني كيساعدهم ربما حيت الدراري يعني في القسم السادس كيكون عندهم شوية صعوبة باش يخدموا المعجم. يساعد المتعلمين على استعمال المنجد ويقدم توضيحات والشروح لذوي الحاجة. يعني الناس اللي ما كيعرفوش هما ذوي الحاجة، الناس اللي كيكونوا ضعاف في استعمال المعجم او المنجد، يعني ما كيكونوش قادرين باش يستعملوه حيت كيكونوا باقين اطفال. المتعلم او المتعلمه يطلع على مضمون النص عبر القراءه الصامته، يعني كيكون كيقرا وفي نفس الوقت كيعرف شنو هو المضمون عبر القراءه الصامته، يعني راه كيقرا وكيفهم. يطلب المساعده من الاستاذ عند الضروره، الا احتاج شي كلمه صعيبه وما عرفهاش ضروري غادي يعيط الاستاذ باش يساعده باش يلقاها في المنجد باش يعرف المعنى ديالها. ويحافظ على الجو العام للعمل، يعني ما يخليش واحد ما يديرش الضجيج لحقاش قراءه صامته كيبغي الواحد يركز فيها. يحاول انه في داك الطلب ديالو تحاول انك تعطيه تكون كتعلمو باللي راه خصو ما يغوتش في وسط داك القراءه الصامته ويحافظ على الجو. هادشي كامل كيكون كيقولوا الاستاذ من قبل، يعني قراءه صامته ما خصش يكون ضجيج، خص كل تلميذ يركز على القراءه ديالو. وفي نفس الوقت الا كان عنده شي مشكل يرفع صبعو يعني بواحد الطريقه اللي بلا ما يهضر، غير يرفع صبعو راه غيشوفوا الاستاذ يمشي عنده يعرف باللي راه عنده شي مشكل وخصو المساعده. والمرحله الثالثه هي اقرا وافهم. هنا الأستاذ يطالب المتعلمين بالتصريح بما جاء به النص من أفكار، ويعرض عليهم توقعات السابقة ويساعدهم على تصحيحها. وهنا المتعلم
أو المتعلم يقارن توقعاته السابقة بما اطلع عليه من أفكار النص، يبرز أوجه التشابه والاختلاف، ويحدد من بين التوقعات ما يمكن إضافته إلى أفكار النص. يعني هذه هي أقرأ وأفهم. هادو هما المراحل اللي كاينين. يطالب المتعلمين بالتصريح بما جاء به النص من أفكار، يعني المتعلمين خصهم يعطيونا داك الأفكار اللي فهموهم في النص، وكيعرض عليهم التوقعات السابقة وكيساعدهم على تصحيحها. يعني يقدر الافكار الاولى اللي خداوها من الصوره والعنوان كيصحوهم مع بعضياتهم، وكيقارن توقعاته، وهما كيقارنوا التوقعات ديالهم السابقه بما اطلع عليه من افكار النص. يعني كيشوفوا التوقعات ديالهم قبل ما يقراو النص والتوقعات ديالهم من بعد ما قراو النص، وكيبرزوا اوجه التشابه والاختلاف. وهنايا غادي ندوزو للمرحله الرابعه. يعني هنا صافي كتسالي مرحله اقرا وافهم. هادو هما المراحل اللي كيكونوا فيها. ندوزو للمرحله الرابعه وكندوزو مرحله اناقش الافكار. هنا الاستاذ كيقسم النص الى اجزاء ويسمى كل جزء بشكل مستوفي لعناصر الاداء الجيد. يثير فضول المتعلمين ليوجههم الى محاوله ضبط الفقره عن طريق وضع علامات الترقيم المناسبه لها من كتاب التلميذ. وهنا المتعلم او المتعلمه يحاكي الاستاذ او الاستاذه مبرزا فوارق الوقف ممثلا للمعاني. يعني هنايا كيقسم الاستاذ الاقصى يعني النص الى فقرات، وكيطلب من المتعلمين باش يوجههم يعني المحاوله ضبط الفقره، وكل فقره كيقول لهم يعني يديروا فيها مثلا نقطه او علامه استفهام، وهذيك العلامه او هذيك علامه استفهام او النقطه خاصها تكون مناسبه لذاك يعني لذاك الفقره. هنا التلميذ كيعطي يعني الفقره اللي خصو يقسم النص. كتقسم الفقرات. مثلا الفقره الاولى خصها تحبس عند هذه الكلمه ولا عند هذه النقطه هذه. علاش؟ حيت هنا سالات الفكره اللي كان كيهضر عليها مثلا الكاتب وبدات فكره جديده. يعني كيبرز المعاني ديال هذاك الوقف اللي وقف علاش. هنا كان هذا اناقش الافكار. يعني هذه المرحله هذه باينه يعني واضحه. وهنا ندوزو استعمل الاساليب. هنا الاستاذ يثير اهتمام المتعلمين الى ان اسئله التذكير تستهدف استثمار تعابير النص. يعني اسئله التذكير كتستثمر لنا تعابير النص. هنا كنفهموا النص علاش كيعبر. يقوم بتدبير اسئله النص بشراكه مع المتعلمين ويعززها باضافات من طرفه او من طرف المتعلمين. اسئله التذكير مع اسئله الفهم. يعني كيحط الاسئله ديال التذكير مع اسئله الفهم، وهنا كيعززها. ربما هو كيزيد سؤال من عنده، او التلميذ كيتسائل على شي حاجه كيزيدها الاستاذ وكيعزز بها دوك الاسئله ديال التذكير مع اسئله الفهم. هادو هما استعمل الاساليب. يعني الاساليب هما اللي كيكونوا اسئله التذكير واسئله الفهم اللي كيكونوا في الكتاب. هذه هي المرحلة الأخيرة، هي من القراءة إلى التعبير. هذه المرحلة كتبقى مناقشة لذاك الموضوع ديال القراءة اللي كيكون عندنا. هنا كيبقى كل تلميذ كيعبر لنا وكيعطينا يعني التعبير على مواضيع يعني بأسلوب اللي كيكون لغوي. يعني من بعد من داك الحصيلة ديال يعني تخزين داك المعجم وزيادة الحصيلة اللغوية، كيجمع واحد الكلمات يعني لغويه بواحد الجوده اللي عاليه، وكيعطينا واحد الاداء ديال واحد الفقره اللي كتكون من 5 أو 6 اسطر، بحال شي استنتاج او خلاصه لداك الموضوع ديال ديك القراءه الوظيفيه. هادو هما المراحل اللي كيكون فيها. يثير انتباه المتعلمين. استاذ هنايا كيثير انتباه المتعلمين الى موقع الاساليب المختاره في النص ويتاكد من فهمهم لها. يدفع المتعلمين إلى محاكاتها مراعيا الفوارق فيما بينهم. وهنا التلميذ على غرار الأساليب المقترحة يقدم إنجازاته ويصححها ويختار بنفسه أحسن الأساليب لنقلها إلى دفتر الخاص. هنا يعني الأستاذ يوجه المتعلمين إلى أهمية تنشيط ذواكرهم في تخزين المعجم وزيادة الحصيلة اللغوية ويشجع أحسن العروض. هنا الموضوع فاش كنقراوه مثلا في القسم اي موضوع، يعني القراءه الوظيفيه كيكون اي موضوع كنحاول استنتاج الخلاصه ديال داك الموضوع كنوفرها في هذا التعبير. وهنا كل واحد كيعبر ليا بطريقته. انا كاستاذ غادي
نعطي لكل واحد يقرا الخلاصه، وكنشجع داك اللي كيعطيني احسن عرض. وهنا المتعلم او المتعلمه يسرد من ذاكرته فقرات يختارها على مسامع زملائه مع الالتزام بجودة الأداء. يعني يسرد لنا فقرات كيختارها على مسامع زملائه، يعني أنا من بعد ما كنسمع الزملاء ديالي في القسم شنو كل واحد شنو كيقول، كنحاول نجمع واحد الفقرات باش كنعطي واحد الجودة يعني واحد الجودة عالية في داك الأداء. وهنا الأستاذ يثير نقاشا حول الموضوع ويطلب من المتعلمين الكتابة عن بعضها خارج الفصل. مثلا كنطلب يديروا لي واحد العرض على هذاك الموضوع خارج القسم، كيمشيو للدار كيبحثوا فيه وكيجيبوه لي، مثلا على مواقع التواصل، يعني انطلاقا من داك العنوان ديال داك القراءه الوظيفيه. في الاخر من غادي نناقش ونشوف باللي راه جمعوا واحد الافكار وفهموا الموضوع، كنعطيهم انهم يمشيو يصايبوا لي عليه واحد العرض في الدار باش نجيو عاوتاني ونقراو مجموعين هكا. كنرسخ الفكره كنرسخ داك الفكره او داك الموضوع في الذهن ديال التلاميذ. وهادو هما يعني هكا الديداكتيك ديال القراءه الوظيفيه، فهادو هما الطرق. وحتى باش نصايب جداده فهادو هما الانشطه ديال الاستاذ والانشطه ديال المتعلم. فانا معليا الا كنت فاهمهم فغتجيني الطريقه سهله باش غادي نعمر الجداده ديالي في القراءه الوظيفيه. كنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى الفيديو تكونوا استفدتوا منه. وغادي ندوز لكم ان شاء الله يعني بزاف، يعني ما غاديش نبقاو غير في القراءه الوظيفيه، فغادي ندوز ان شاء الله الانشاء والقراءه المسترسله، وغادي ندوزو للتراكيب، املاء. يعني كل وحده غادي نعطيكم الديداكتيك ديالهم، الديداكتيك ديال كل ماده. ايوا نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، ونتمنى الفيديو يكون عجبكم وما غاديش نتعطل عليكم. يعني غنحاول نبقى نحط لكم جوج فيديوهات نساليو العربيه نساليو العربيه مثلا غير في يومين. غنحاول نساليها في هاد اليومين هادي قبل ما يوصل الويكاند باش ندير لكم الديداكتيك ديال النشاط العلمي اللي باقي، والديداكتيك ديال الكونجيغيزون واقيلا والليكتور هما اللي باقي ليا، غنباقي نخدمهم معكم. وبالتوفيق.